نلتقي بأحد المواطنين العراقيين بخصوص الكهرباء. أخي، شنو وضع الكهرباء وشنو حالتك حاليا أنت؟ وعليكم السلام أخي. والله حاليا وزير الكهرباء موفر لنا كل شيء، كل شيء موفر الحمد لله والشكر. هاي جاي تشوف بعينك، جاي نسبح والحمد لله والشكر، قاعدين على صبه. الكهرباء موجودة يعني متوفرة؟ الكهرباء مستمرة، ماكو قطع. ما في قطع؟ كذب كذا كذب هذا. الحمد لله الحمد لله. هاي جاي شوف بعينك على الصبه والصوند جاي يصب عليه. الحمد لله. والعالم الدول الاوروبية بالمسابح وعلى البحر وعلى احنا لا بالصوند ماكو داعي، نسبح نسبح. وزير الكهرباء يباوع نسبح، تصور عليك نسبح. ابتسم يا وزير الكهرباء، افرح افرح، الشعب العراقي يسبح. يا ساقط يا ابن الساقط، دمرتنا عذبتنا شليت احلامنا، ساقط شافل على اطلع.